السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي ديال اسمها صنيان. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم ان شاء الله هذا الفيديو صحوا لهنا. اليوم غادي نقدم لكم حلوه سهله مهله بمقادير بساط، 3 اشكال في عجينه واحده، ما احتاجينش فيه طبعا نصوبوها كاملين بيدينا، وسواق كذلك خفيف ظريف ولكن كيعطي منظر زوين. نتمنى ان شاء الله هاد الوصفات تنال اعجابكم وتصوبوها في الاعياد او في اي مناسبه عندكم، ونتمنى ديري ابوني وكذلك بارطاج ولايك. وشكرا، وان شاء الله نتلاقاو باش نشوفوا شنو غادي نحتاجو في هذه الوصفه. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو في هذه الحلوه 4 ديال زبده انا درت ديال الباطا، تقدروا ديروا ديال العبار او مارغرين ديال الباكيه، ديك المارغرين ديال الحلو، ولكن نفضل ديروا هي هذه ديال العبار، حيت هذه كتجي رطبه وهي كتذوب ماشي بحال الاخرى ديال المارغرين الاخرى ديال الباكيه ديال الكاريت. كنعجنوا زبده مع كاس لاروب ديال سكر كلاصي. السكر كلاصي هو اللي كيخلي الحلوه تكون هشيشه. الا درتو سنيده كتجي شي الحلوه ديالكم مقرمله. الا بغيتو حلوه دائما حلوه تجيكم هكاك شيشه، كديروا لها سكر كلاصي. وكذلك زبده خصها دائما تكون في حراره المطبخ باش تجيكم سهله ملي تخدموها. بعد ما كنخلطوا مزيان الزبده مع سكر كلاصي كنضيفوا الفرomاج مثلث. انا احتاجيت 5 الفرomاجات. غادي تلقاو رابط الوصفه ديال هذا الفرomاج في صندوق الوصف. بعد ما كنعجنوا مزيان هذا الفرomاج ديالي كنضيفوا 2 ساشيات ديال السكر فاني. السكر فاني صراحه مع الفرomاج كيجي مذاق فن، حيت هو ملح وسكر فاني حلو جواه هذاك فريمون. ومن بعد كنضيفوا نص باكيه ديال الخميره، تقريبا معلقه صغيره ديال خميره الحلوه، نخلطوها. ومن بعد كنضيفوا كاس لاروب ديال الزيت، زيت عاديه. المهم داك الكاس باش عبرتو سكر كلاصي هو باش غادي تعبروا الزيت. بعد ما كبيناها كنخلطو مزيان كنخلطو ملي كنعجنو نيت مزيان هاد الزبده مع الزيت. المهم حتى كتشوفوا ما بقاش حتى شي حبيبه ديال الزبده اولا ديال السكر ولا ديال الفرomاج. عاد من بعد كنضيفو دقيق، دائما كنغربلوه. دائما دقيق ديال الحلويات اللي هو اللي كنستعمل في الحلوه، ماشي الدقيق العادي. الدقيق ما نقدرش نقول لكم شحال احتاجت بالضبط، ملي كتعجنوا الحلوه ديالكم حتى كتجمع لكم وكتشوفوها مابقاش كتلصق بزاف، ولكن باقا رطبه، ما خصهاش تكون العجينه قاصحه. ومن بعد كناخذ لاطه ديالي كنديرها بابي كويسون. انا دائما في الحلوه ملي كنبغي نصوبها كندير بابي كويسون. والشكل الاول غادي ناخذ شكل هادي، كناخذو شويه كيك وكنكورو بين يديا نضغط على شوكه بيديا ونحطها ونستفها. ماشي ما كتلصق حيت الحلوه ما كتلصقش، الا ما غاديش نفرش بزاف فيها شوكه ديال الخميره. والفران دائما كنسخن قبل ما نديرو الحلوه، كنسخنوه في الفران يكون سخون ملي نخشو الحلوه ديالنا. ممكن نستعملوا بهذه الطريقه هذه حتى كنستفوا كاع هذا الشكل هذا اللي درنا. وبالنسبه شكل ثاني غادي ناخذ واش دجاجينه وغادي نشكل فيه شكل البودان، وغادي نبقى نسرح فيه شي شويه كطول ولكن ما رقيقش بزاف.
وعاد من بعد كنقطع الاولى باش ناخذ عليه العبار ديال الاخرين باش يجيكم هاد الشكل تقاده وحده، ماشي شي كبير شي صغير، يجي تقريبا تقاده وحده. تقدروا كذلك تعبروا بصبعانكم تقريبا ديك 3 صبعان حسب الصبع واش كبير او لا صغير. انا تقريبا صراحه احتاجت فيه 3 صبعان ولكن كواتو صبعانو. ومن بعد نصير نستفها حتى هي في البلاطه. وبالنسبه للشكل الثالث درت الشكل ديال الهلال، كناخذوا واحد شوكيك تقريبا ديك العبار اللي خديت في هذيك الاولى اللي درت اللي كورت داكشي اللي خديت عاوتاني ودرت سرحته بحال شكل ديال البودان، وكنرققوا الجناب وكندور شويه باش هكا كيجيني شكل ديال الهلال. كندور شويه كيف الجناب باش يجيني رقاق كيما قلت لكم يجي شكل ديال الهلال تماما. المهم كنصاوب بهذه الطريقه هذه حتى كنكمل كاع الاشكال ديالي. واخا كتشوفوا المقادير قلال ولكن فريمون كتعطي الحلوه كميه كثيره. دابا غادي نبدا نزوقوا فيها. دابا غادي نزوق الهلال كان ناخذ الكونفيتور ديال المشماش اللي خاص الحلويات تقريبا قطعه صغيره كديرها 5 دراهم. اقدروا تصوبوا كذلك الكونفيتور في الدار، غير ديروا في الدار كتاخذوا كونفيتور ديالكم ديال الدار وكديروا في كاسرونه وكتزيدوا ليه شويه ديال الماء وكدوزوا الصفايه. من بعد كديروها تغلي حتى كتغلي مزيان، عاد من بعد كدوزوا في الصفايه باش هكاك تحيد من ديك الحبيبات ديال ديك القشره اللي كيكون في الكونفيتور، كيبقى لكم غير الكونفيتور جاري. كنديروها شويه بالبانسو في القنت نص ديال هكا ديال الهلال، ومن بعد كنغطسها في اللوز كونكاسي اللي حمرت شويه كيك في الفران باش يجي هكاك محمر. كما كتشوفوا طريقه سهله ودرنا 3 اشكال بلا طابع ولكن اشكال زوينين. بعد ما كنكملوا ديك الجهه هكا اللي درنا نص ديال اللي درنا فيه الكونفيتور مع اللوز، كناخذ ديك النص الاخر كندير فيه الشوكولاته الاسود. انا فضلت نخليها كيك الشوكولاته الاسود عادي. تقدروا نتوما تضيفوا عليه ملي كديروا شوكولاته الكحل كديروا عليه داك الشوكولاته البيض باش هكا كيعطي الزواق، او تخليوه هكاك سامبل حتى هكا سامبل كيعطي منظر زوين. المهم الشوكولاته خليتها شوكولاته الاسود ديال الباكيه درتها تذوب فوق الماء ماغي. دائما الشوكولاته الا بغيتو تصدق لكم ما تحقش لكم كديروها فوق الماء ماغي، اما درتها منها فوق من البوطق تحك لكم في الكاسرونه ديالكم ولا في الكامله. وكناخذ هاد الهلال ملي كنديرهم الشوكولاته كنحطهم فوق بابي كويسون او فوق من الشبكه باش هكاك ما تلصقش لكم ديريكتومون فوق من البلاطو او فوق من التبسيل. ودابا غادي نزوق شكل اخر اللي خديت الشكل اللي درت مكور. خديت كذلك الكونفيتور اللي درت في الهلال هو اللي غادي نحتاج، وكذلك الكوك مع الكاكاو. خديت كوك تقريبا واحد كاس ودرت عليه معلقه كبيره ديال الكاكاو. كنخلطهم مزيان. الا خفتوا نتوما يجيكم الكاكاو مر كيزيدوا عليه شويه ديال السكر كلاصي، ولكن انا فضلت نخليها هكاك سامبل حيت اصلا الكونفيتور حلو هو اللي غادي يطلق ديك الحلاوه فوق من الكاكاو. داكشي علاش انا خديتي سامبل، ولكن الا خفتوا كما قلت لكم تقدروا ديروا نتوما سكر كلاصي. كنخلط مزيان الكوك مع الكاكاو ومن بعد كنغطس فيه هذيك ملي كنغطسها في الكونفيتور كنغطسها فوق من هذاك الكاكاو والكوك وكنضغط عليه مزيان باش تلصق لينا فوق من الحلوه. نحاولوا نشوفوا كاع الفراغ كي كان شي فراغ نوركو عليه داك الكوك باش ما يتحيدش لينا. فريمون هاد الحلوه نتمنى تجربوها، حيت هادي خصوصا هادي وديال الهلال كل ما حيت فهم الكونفيتور كل ما كيجلسوا كيزيدوا كيرطب اكثر كيولي هشاش، خصوصا اللي ما عنده سنان. فريمون هاد الحلوه تصلح ليه. وكذلك اللي حنا اللي عندنا فريمون حيت زوينه كما قلت لكم هشيشه. نتمنى ان شاء الله تجربوها. وبالنسبه للشكل الثالث خديت الشوكولاته الابيض غطست فيه هذاك الشكل اللي مستطيل صغيرين، وهذا اللي غنحطهم فوق من الكريسون او فوق من الشبكه. دائما باش يسهل عليكم ملي تبغيو تحيدوها ما تلصقش لكم، حيت درتوها فوق من البلاطو
او شي تفصيل كتلصق ضروري غادي تخليو النص لتحتاني. اما الا درتو فوق من بابي كويسو او فوق من الشبكه دغيا كتحيد لكم. المهم كديروا تقريبا جوج حسب الجو. انا الجو كان شويه بارد كندير غير جوج، كنحط وحده كنحطهم بجوج، كنزوق غير بالشوك ديال البافو كما كتشوفوا غير السطر رقيق ديال البافو، وكنحط عليه واحد بيطال ديال الورد البلدي باش هكا كيعطي منظر انيق. واخا المقادير بسيط ولكن بغينا حنا نذوقوها ذوق زوين. البافو هو الخشخش اللي ما كيعرفش بالفرنسي. وغادي نستمر بهذه الطريقه هذه حتى كنكمل كاع الحلوه ديالنا. ان شاء الله نتلاقاو في طبق تقديم. الحلوه ديالنا بعد ما كملناها نتوما كتشوفوا فريمون كتعطي منظر زوين، كما قلت لكم بنينه هشيشه ورطبه وسهله، ما حتى نجيناش فيه لا الطابع. وكما قلت لكم بشكل واحد درنا ثلاثه الاشكال ساهلين. ونتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الحلوه في اعيادكم في مناسبتكم. وما تنساوش لايك وبارطاج، وكذلك اشتركوا يا ابوني يوريكم جديد بما جديد. وبصحه وراحه، تنتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله.